15. على سلامتكم من جديد، 8 و15 دقيقة على Cap FM. صباح النور، صباح الفل لكم الناس الكل من جديد. كما العادة اليوم 31 ديسمبر، برشا ناس يكونوا محتارين وحايرين باش ناخذوا اللبسة اللي باش نعديو بها راس العام. كان عندنا des invitations مع العائلة في بلايص البرة، كل واحد وكيفاش. كما العادة Cap FM ندللكم بال promotion اللي تجيكم هوني قريبة منا في نابل وفي مختلف الولايات. ونمشيو tout de suite مع سترانو. سترانو اليوم يودكم bon d'achat للربح اليوم العشية على Cap FM. ساعة قبل كل شيء، اللي ما يعرفوش سترانو خليني نحكي لكم شوية. نعرف برشا ناس حيرين ومحتارين في حوايج الشتاء للكبار وللصغار كيف كيف، نساء ورجال. سترانو من أفضل وأجود الماركات في تونس، وهذا بشهادة خبرة سنين، شهادة خبرتكم انتوما كيف كيف المختصين في عالم الموضة، مش من عام ولا اثنين، تقريبا من أكثر من مدة طويلة، سنوات موجودين في مختلف الولايات بتراب الجمهورية. تلقاو كل ما تحتاجوه من les chaussures حتى les chemises، القطايع الكل موجودين. تلقاو عندهم زادة les styles الكل اللي حاجته بلبسة نتاع كل يوم، simple وشيك موجود. للي يلوج على حاجة للخدمة présentable، فرصة اليوم مع ال promotion اللي موجودة تستغلها وتاخذ الحاجات اللي انت تلوج عليهم، الكل موجود كيف كيف. وللناس اللي ذويقه وتحب حاجة مذخمه لسهريه راس العام، وكيف كيف يقولوا لكم انه السواغي موجود من standard حتى لل grande taille. نفكر انه اليوم نحكيو على ستخانو، ستخانو اللي تلقاوه بطبيعة القطيع الكل bonne qualité، qualité ياسر ياسر روعه، تشد معاكم مده طويله. برشا ناس اليوم نشريو قطعه ويقول لك راهي ماركة معروفه، ولكن مع المدة غسلتين ثلاثة ترجع ال tissu نتاعها ماهيش كيما خذيناها احنا في الاول. donc مع ستخانو نعطيوكم بكل ثقة أنه تقعد معكم l'article كيما خذيتوها وتشدكم حتى سنين وسنين. فكر برقم التليفون 29 539 300، 29 539 300، ولا تنجموا تدخلوا توا tout de suite على ال site web strano.com. نفكر أنه فما des promotions على ذمتكم لليوم، تستغلوا الفرصة لليوم، مازال نهير طويل في ديكم، نهير حد للي هكا عنده قطيعات يلوج فيهم. ننصحكم بال adresse سترانو اللي على ال article الاول تلقاو فما promotion باهيه، كيف كيف على deuxième article تلقاو كيف كيف فما promotion توصل حتى ل 40%، وعلى القطعة الثالثة توصل ال promotion حتى ل 70%. 70% معناها يظهر لي امل اكثر من شطر السومه نتاع القطعه، معناها ينقص لك. نقولوا احنا قطعه قداش امل بها في ال maths ولا لا؟ بها حاجة نتاع 100 دينار تنجم تاخوها يظهر لي ب 30 دينار، تنجم تطيح لك في ال prix هذا. donc فرصة ما تضيعوهاش. وللناس اللي bien sûr يسمعوا فينا توا، تنجموا اليوم تكونوا انتم من الفايزين بال bon d'achat اللي باش يكون اليوم الفايز به اليوم العشيه. كيفاش ووقتاش؟ كيف تتبعوا bien sûr les bons plans الكل اللي باش نعديوهم لكم لليوم من توا حتى لل7 نتاع العشيه، تلقاو les détails الكل وتكونوا فايزين وقت اللي تتبعوا les étapes وما تغيروش الموجه. هذا هو. donc نفكر عنه 30% على ال article الاول، 50% على ال article الثاني، و70% على ال article الثالث. ونذكر انه ستخانو راهي من افضل الماركات الموجودة في تونس. 8 و19 دقيقه، يلا نمشيو بالموزيكا وراجعين مع بعضنا.